عليك أن تتخذي قراراً. أخبريني، الطفلة أم أنا؟ أتوسل إليك يا زرداب خان، ارحمني. وهل فكرت بي أنا لأفكر بك أيضا يا ريشام؟ أنا لذلك لا أستطيع. أنت كبرت بدون هي أيضا تستطيع ذلك. لم يسرق أحد أمي مني، الله توفاها، لذلك كنت صابرة. عندما تكبر هل تستطيع الصبر؟ إنها صغيرة وستنسى. أنت لا تعرف معنى أن تكون أماً يا بالطبع لا أعرف ما هي الأم. كيف لي أن أعرف؟